السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد. درس اليوم إن شاء الله غادي نتكلموا فيه على les verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire être et l'auxiliaire avoir. كيف ما شفنا في الحصص السابقة، يعني عندما أريد أن أستعمل الفعل في الماضي، أول حاجة كنوضع إما l'auxiliaire avoir أو l'auxiliaire être، لأن هناك أفعال تستعمل مع l'auxiliaire avoir وهناك أفعال تستعمل مع l'auxiliaire être. بوضع يعني إلا كانت كتستعمل مع l'auxiliaire avoir كنوضعوا يعني le verbe avoir au présent وكنديروا حداه le participe passé ديال le verbe. إلا كان le verbe يعني du premier groupe كيسالي ب er le participe passé ديالو كياخذ او accent à la fin. إلا كان deuxième groupe كياخذ i à la fin. هذا هو passé composé. لكن هناك أفعال يعني نقدروا نستعملوها مع لوكسيليير افوار ونقدروا نستعملوها حتى مع لوكسيليير اتر. السؤال المطروح او الاشكال المطروح هو ما هي هذه الافعال التي تستعمل مع لوكسيليير افوار ولوكسيليير اتر في نفس الوقت، ومتى اعرف ان الفعل يجب ان اصرفه او استعمله مع لوكسيليير افوار، وكيفاش نعرف بان الفعل خصني نستعمل معاه لوكسيليير اتر. ان شاء الله الجواب في هذا الدرس ان شاء الله درس في غايه الاهميه، كنتمنى انكم تتابعوه حتى الاخير باش تستافدوا ان شاء الله. اول شيء غادي نبداو بهاد الافعال. السؤال الاول هو اللي غنجاوبوا عليه هو شنو هي الافعال اللي كتصرف مع لوكسيليير افوار اي لوكسيليير اتر. الفعل الاول هو entrer، le verbe entrer، le verbe monter، le verbe sortir, le verbe retourner, le verbe passer et le verbe descendre. هادو هما الافعال اللي كتستعمل نقدروا نستعملوها مع être ونستعملوها حتى مع avoir. اذا السؤال الثاني اللي غيبقى مطروح هو يعني امتى غنعرف ان الفعل نستعملو مع être وامتى نعرف نستعملو مع avoir. هادو هما جوج الامثله. خدينا لو فيرب مونتي، خدينا لو فيرب مونتي. بالنسبه للجمله الاولى je montais dans ma chambre. الثانيه je montais mon sac dans ma chambre. اذا هنا هادو جوج الجمل درت لكم واحد ليكزامبل كيفاش غادي نعرف بان هنا يعني واش غنستعمل être ولا avoir، وهنا واش غنستعمل être ولا avoir. اول حاجه هضرنا عليها في الحصه السابقه هو لي فيرب ترانزيتيف اي لي فيرب انترانزيتيف. ما فيها باس غادي نذكركم بهم. لي فيرب قلنا انترانزيتيف هما الافعال اللازمه. الفعل اللازم باش كنعرف فعل لازم كنشوف يعني لو كومبليمون يعني المفعول به اللي كيكون من وراء لو فيرب. كنشوف الا كان عنده علاقه بلو طون الوقت، او عنده علاقه بلو ليو المكان، او عنده علاقه يعني بلا مانيير يعني الحاله. الا كان يعني وحده في هاد الثلاثه كنعرف بان لو فيرب راه انترانزيتيف يعني لازم وخاصني نستعملو مع لوكسيليير اتر. وإلا كان لو كومبليمون يعني اللي من وراء لو فيرب، الكومبليمون اللي كان من وراء لو فيرب يعني ما عندوش علاقه بلو طون، ما عندوش علاقه بلو ليو، ما عندوش علاقه بلا مانيير، غنستعملو مع لوكسيليير افوار. غادي نشوفوا الجمله الاولى مونتي، هذا هو لو فيرب هو مونتي. غادي نشوف لو كومبليمون اللي من وراه، هذا هو لو كومبليمون دون ما شامبر. هاد لو كومبليمون يعني هو كومبليمون سيركونستانسييل دو ليو يعني ظرف مكان. دون في غرفتي، دون ما شامبر يعني في غرفتي. الغرفه هي مكان، اذا عنده علاقه بلو ليو. قلنا الا كان لو فيرب لو كومبليمون اللي من وراه عنده علاقه بلو ليو كنعرف انني غنستعملو مع لوكسيليير اتر لانه فيرب انترانزيتيف لازم. اذا غادي نكتب je suis monté dans ma chambre. ولكن هنا للاشاره الفعل ملي كيتصرف اذا كان يتصرف مع avoir يعني
كله كيسالي بأو اكسون في جميع الضمائر كينتهي بأو اكسون. ولكن الا كان مصرف مع لوكسيليير اتر ردوا البال، الا كانت فيمينا كنزيد او، كان جمع كنزيد اس، يعني كنراعي هاد الحاله. بالنسبه للجمله الثانيه غادي نشوف لو فيرب هو مونتي، غنشوف لو كومبليمون اللي من وراه. لو كومبليمون هو مون ساك دون ما شومبر، ولكن اللي كيهمني انا هو اللي من وراه مباشره، هي هاد مون ساك. مون ساك يعني حقيبتي. حقيبتي ما عندهاش علاقه بلو طون الزمن، ما عندهاش علاقه بلو ليو، وما عندهاش علاقه بلا مانيير. اذا هو فعل متعدي يعني ترانزيتيف. الا كان ترانزيتيف غنستعملو مع لوكسيليير افوار. اذا غادي نكتب جي. هنا كيف ما قلنا في الحصه السابقه، ملي كيكون ليا كيتلقى ليا فويال حدا فويال كنحيد لا فويال الاول وكنخلي وكندير ابوستروف. كنتمنى هاد ليكزامبل يكون يعني مفهوم. غنحاول نشوف شي فيرب اخر حتى هو، مثلا غنشوفوا شي اكزامبل على لو فيرب sortir. لو فيرب sortir حتى هو غادي نحاول ندير لكم واحد ليكزامبل عليه. sorti يعني كياخذ et à la fin يعني le participe passé ديال le verbe sortir. بالنسبه للجمله الاولى hier je sortis à 7 heures. الثانيه Nadia sorti à la fin et le participe passé a sorti la poubelle. إذا الجملة الأولى hier je sortis à 7 heures يعني الأمس. hier هي البارحة. خرجت يعني على الساعة 7. الجملة الثانية نادية sorti يعني خرجت لا بوبيل. لا بوبيل هي سلة المهملات. إذا هنا بغيت نعرف واش غنستعمل لوكسيليير اتر أو افوار. نفس الشيء بالنسبة للجملة الثانية. إذا الجملة الأولى إلا بغيت نعرف واش غنستعمل هاد لو فيرب sortir مع اتر او افوار اشنو خاصني ندير؟ خاصني نشوف لو كومبليمون اللي من ورا لو فيرب. لو كومبليمون اللي من ورا لو فيرب هو à 7 heures. à 7 heures هو كومبليمون يعني سيركونسونسيال دو طون يعني عنده علاقة بالزمن. وقلنا إلا لو كومبليمون كانت عنده علاقة يعني بالزمن أو المكان أو الطريقة نعرفو راه فيرب intransitif يعني لازم ويجب استعماله مع لوكسيليير être. إذا غنقول suis. إذا غنقول hier je suis sorti à 7 heures. نفس الشيء هنا إلا كانت فيمينا اللي كتكلم حيت لو فيرب نصرفناه مع لوكسيليير être خاصني نزيد او. إلا كان بلوريال يعني جمع نزيد اس. كان فيمينان بلوريال نزيد او اس. بالنسبه للجمله الثانيه نفس الشيء يعني ما عرفتش واش غندير لوكسيليير افوار او لوكسيليير اتر. دائما كنشوف لو كومبليمون اللي من ورا لو فيرب. لو كومبليمون هو لا بوبيل. لا بوبيل ما عندهاش علاقه بلو طون ولا لو ولا لا مانيير او لو ليو يعني ما عندهاش علاقه بالزمن او المكان او الطريقه. اذا لما كانش عنده يعني لو كومبليمون ما كانش عنده علاقه يعني بهاد الثلاثه كنقولوا بان لو فيرب ترانزيتيف يعني متعدي كيتصرف مع لوكسيليير افوار. اذا ناديه ا
ناديه حيت ناديه ال هي كنستعملو ا. اذا هنايا hier je suis sorti à 7h، الامس البارحه يعني خرجت على الساعه 7. ناديه a sorti، ناديه اخرجت. هنا يعني خرج يعني خرجت، وهنا خرجت. ناديه عفوا اخرجت. ناديه a sorti la poubelle، اخرجت سله المهملات. نديرو واحد ليكزامبل اخير. نديرو اخر اكزامبل. نشوفوا مثلا لو فيرب، نشوفوا لو فيرب retourner. لو فيرب retourner مثلا ناخذ شي اكزامبل. لو فيرب retourner مثلا je retourner chez moi. هنا الجملة الثانية retourner mon livre à mon ami. بالنسبه هاد جوج الامثله الاخيره تبعوا معايا مزيان. هنايا يعني ما عرفناش واش نستعملوا être ولا avoir. دائما كنشوفوا لو كومبليمون اللي من ورا لو فيرب. اللي من ورا لو فيرب اشنو كتعني؟ شي موا يعني عندي. يعني هنايا جو روتورني هي رجعه او لا عاده. روتورني شي موا يعني رجعت للدار. شي موا يعني رجعت للدار. هذا هو المعنى ديالها في هذه الجمله. اذا هنايا شي موا يعني رجعت للدار. شي موا يعني هو عنده علاقه بلو ليو، يعني عنده علاقه بالمكان لو كومبليمون. اذا الا كانت عنده علاقه بالمكان كيكون لو فيرب يعني انترانزيتيف، يعني لازم كنستعملو مع لوكسيليير être. يعني غندير je suis retourné chez moi، يعني رجعت الى المنزل او عدت الى المنزل. الجمله الاخيره اخر جمله هنايا je retournais mon livre يعني كتابي. livre هو الكتاب، mon يعني شي حاجه ديالي. mon livre يعني كتابي. à mon ami يعني لصديقتي. رجعت الكتابه يعني كتابي الى صديقتي. هنايا دائما كنشوفوا لو كومبليمون اللي من ورا لو فيرب. لو فيرب هو retourner، لو كومبليمون هنا هو mon livre. mon livre هو يعني ما عندوش علاقه بلو طون، ما عندوش علاقه بلو ليو، ما عندوش علاقه بلا مانيير. اذا هو فيرب يعني عفوا ترانزيتيف يعني متعدي، غنستعملو مع لوكسيليير افوار. اذا غندير هنايا غنحيد لا فويي وغندير جي روتورني. رجعت هنا جو سوي روتورني رجعت يعني عدت. هنايا جي روتورني رجعت. جي روتورني مون ليفر ا مون امي. رجعت يعني كتابي الى صديقتي. كنتمنى الشرح يكون واضح وبسط لكم يعني جدا الدرس يعني باش تفهموه. الا استفدتوا من الدرس بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم لتعم الفائده، وما تنسونيش بالتشجيعات ديالكم بالضغط على زر لايك، واشتركوا معايا في القناه الا مازال ما اشتركتوش بالضغط على الزر الاحمر الموجود اسفل الفيديو اشتراك او صابوني، وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد نزلته في القناه. والسلام عليكم ان شاء الله حتى الدرس الجاي.